ترجع لمرضك تستعدي، جوك اللي ما يهابون الحايد، جوك اللي ما يهابون الحايد. واحسبوا ثم شوشوا يا صب جدي، ما حضرنا غير بأمات العوايد، ما حضرنا غير بأمات العوايد. تجمعت الصياح، تجمعت الصياح، تجمعت والوضع جدي، ولا حضرنا نجعل الصيد وقايد، ولا حضرنا نجعل الصيد وقايد. التحكيمية الآن موجودة حاضرة بأسماء، حاضرة التحكيم. الخامس على مهلك بقلبي، ألف ألف مبروك لصاحب المركز الخامس ناصر بن ماجد بن ناصر الهاجري في الطامح اللي حققت المركز الخامس، وتستاهل يا راعي الطامح على مهلك. تنهضي ما قد مشلة سهلات، وقولي المنزاح بشداده يحول، ما نعرضش للبيع ولا الاجارات، نبغيش ناموس النهار المعول ما بينش وبين النوادر علاقات من حقش تسوي. اللحظات المثيرة، ألف مبروك يا بن جخدب صاحبة المركز الأول، لبيه نوادر الجزيرة المتوجة بالمركز الأول الفهد بن فهاد بن جخدب. الصياح تجمعت، الصياح تجمعت، الصياح تجمعت والوضع جدي، ولا حضرنا نجعل الصيد وقايد، ولا حضرنا نجعل الصيد وقايد. يا مزاين على مرضك تستعدي، جوك اللي ما يهابون الحايد، جوك اللي ما يهابون الحايد. واحسبوا ثم شوشوا يا صب جدي. عمولة، هذا بيع وشراء داخل الاستوديو. ارحب مرحبا، اللهم صل. نسبة من كل مبيع. استوديو وبيع ومشترى. هنا عمولة ضروري. لا حول ولا قوة الا بالله. ارحب يا مرحبا ومسهلا، الله يبقيه ويسلمه. من خيارين للأخصام شر محال، للصحيفة لذوال طف من المس سبيل من بنيها.